اهلا وسهلا، كي دايرين المتابعين ديالنا العزاز الغاليين علينا؟ ان شاء الله تكونوا بافضل صحه وعافيه يا ان شاء ربي. الله. والحمد لله على هاد الزخات المطريه اللي نزلت الحمد لله في بلادنا. عقبال احنا بعدا في الشمال طاحت عندنا الشتا، وان شاء الله مازال تزيد طيح لانه رحمه الله كبيره او واسعه، وان شاء الله تطيح في المغرب كله والعالم كله اللي كيترجى الشتيوه، كينزل معها الخير والبركه وكتغسل القلوب. الحمد لله، اللهم لك الحمد على النعم اللي عطانا الله. اليوم مع البرد ومع هاد الفيروسات اللي كيدوروا بزاف د الناس اللي جاتهم هذيك النزله، ومنهم الام ديالي، وانا راني في طور الانجاز حتى انا راني فيا. هذا غادي نصنعوا ان شاء الله، نصاوبوا سيرو ديال الكحه طبيعي في البيت، منه سيروم منه مضاد حيوي طبيعي وكيجيب افاده وكيخرج لنا داك خصوصا الكحه الجافه، كيخرج داك البلغم اللي كيكون عندنا في الصدر ديالنا. ما غاديش نزيد نطول عليكم بزاف، اللي ما غنهضرش انا بزاف صافي غتمناو مني لحقاش السفل عندي مقاضي، غادي نخلي ماما تسلم عليكم وندخلوا مباشره في التفاصيل ديال وصفه اليوم. صباح الخير عليكم، كيف نتوما؟ شباركم مع صحتكم، مع البرد، مع هاد الرواح الله يسر اللي كيدور؟ الله يحفظكم وينجيكم نتوما ووليداتكم ورجالاتكم ان شاء الله وعائلتكم كامله بحول الله ان شاء الله. اليوم جيناكم بهاد الوصفه، هي فسرت لكم حليمه شنو. ودابا هذا راه هو داك مزيان نيت لهذا الوقت هذا. الاكثريه ديال الناس راهم هذوك بالنزله، والنزله جات شويه صعيبه بحال اللي فيها شي فيروس، جات صعيبه بزاف. كنحاولوا ما امكن، حنا بامكاننا ناخذوا لي زانتيبيوتيك، ولكن كنحاولوا ما امكن نخليوه هو اخر الحل، هو الانتيبيوتيك، لانه كيحطم المناعه ديالنا وكيخلينا المناعه عندنا ضعيفه، فكنحاولوا نداويو راسنا باشياء اللي هي طبيعيه ما فيهاش مواد كيماويه. واصلا قوه الادويه راه كتداوي حاجه وكتاثر لنا على المعده ديالنا، كتهلكها بزاف الناس اللي عندهم مشكل في المعده. وصفه اليوم زوينه ومفيده، غادي ديروها للكبار والصغار وغتجيب ان شاء الله معكم نتيجه غزاله مجربه كلهم. درتها انا بنفسي. غادي ما تمشيو فين ان شاء الله. قبل ما تمشيو للمكونات انا غادي ننسى شتي ان شاء الله. ما تنساوناش الله يخليكم اللايكات، من التعاليق ديالكم الزوينه اللي كتفرحني بزاف. غادي تسمحوا لي بزاف، ما كنجاوبش على التعاليق والله العظيم، لا مشغوله وشويه عيانه شكوى الله وانا ان شاء الله في اقرب وقت راه غادي نحاول نجاوب على اكبر عدد من التعاليق ان شاء الله. شكرا لكم وبقاو معنا وما تمشيو فين. المكونات الوصفه اليوم هما شنو هما؟ بسم الله الرحمن الرحيم. المكونات ديال الوصفه هو بصيله، ها هي دي، ها هي بصيله، وعندنا هنايا راس ديال الثوم حتى هو، ها هو، وعندنا هنايا حبه رشاد، وعندنا هنايا اللفت. دابا ان شاء الله. وهنايا بقى السكر هو الاخر غادي يكون، نخلطوا الخليط كامل عاد نزيدوه السكر. بالنسبه لهاد البصله والثوم ماما كيفاش درتي لهم؟ كيفاش شويتيهم؟ واش نار مجهده ولا شويه؟ نار قلي ولا البوطه شعلوها قلي، ولا عندكم نفخه العافيه عملوها في نفخه العافيه. هي قلي ولا البوطه قلي ولا، ونزلوا البصله بكلشي ديالها وخليوها طيب على خاطرها. هي ولا التويمه فحال اللي غادي تشوي البصله غادي تشوي الثومه. ها نتوما متابعين نزلهم باش يشوفوا الشكل ديالها. ها الشكل ديالها، ها نتوما مشويه هي ان شاء الله. من بعد ان شاء الله غادي نقشرها هكذا، طيبوا لها هاد القشره كامله ديالها ديال اللي فيها الشي، ها تنوصلوا لديك الحيمه ديالها. وكذلك الثومه حتى هي غتقشر حتى هي تنوصلوا للحيمه ديالها. ها نتوما كما كتشوفوا هي قشرتها كامله، نزول لها ديك الشعبط اللي لتحت هكذا. هي من دابا بدات كتطلق المويه ديالها. ها هي دي ناضيه، ها هي هذه البصله والثومه هذه البصله نفس الشكل. عاوتاني التويمه راه كتكون طايبه مزيان، يعني طايبه ما تقيسوها لا بالماء لا والو، حيدوا لها داك الشيء. ها انتم كما هي، ها هي دي الاحسن المتابعين ديالنا ان شاء الله بحول الله. البصل الاحمر،
التويمه كذلك حتى هي، ها هي التويمه راه سهله، غير غتحيدوا ديك القشيره الاولى وتبزطوها تخرج. ها هي فيها هاي هادي. دابا ماما هنا راه هي قشرات هذوك التويمات. هما التويمات هما راه ما كنقيسوهمش بالماء، كيما تقشرهم خليهم. هذا راس ديال الثومه البصيله معنا هنايا، وعندنا هنا جوج ديال الفتات موين اللي بخراتهم ماما حتى هما ماشي مسلوقين بخرين. لا ودابا غادي تبدا تقطع كما كتشوفوا بحال هكا طريفات صغيورين بحال غادي تنصبوا الطنجره ديالكم. بصله موين باش ماشي تطلق كبار داكشي ماشي ديالها صغار. صافي. طلقنا الهواء ديالها كامل معها حتى التويمه كلشي هادشي. دابا هي راه قطعات البصيله والثومه كما كتشوفوا. بسم على هذا الله، الشكل. الشفاء ان شاء الله للجميع. يا ربي امين. دابا شنو بقى لك ماما؟ دابا ان شاء الله غادي نقطع ثاني هذه فحال هذه الفيته. هاي غادي نزول لها دابا. انا بالعاني خليتها لكم باش تعرفوها اللفته، باش تعرفوها. هاي هاد جوج طريفات كافيين ماما. كافيين جوج الفيته والفته كبيره ولا وحده كبيره ولا وحده كبيره ثاني كذلك. حتى هي تقطع صغيره حتى هي باش تطلق داكشي ديالها. حتى هي ما تقيسوهاش بالماء غير مبخره كيما تبخرها، كيما غطيها ملي تكون غتبخرها غطيوها بشي بابي سولوفان، شي طريف ولا البابي سولوفان، شي ميكا وصافي. انا درت لها ميكا عندي نقيه جديده، غطيت لها وجهها باش يبقى الجهد فيها ديالها. حتى هي كذلك، حتى هي بحال اللي درنا التويمه والبصيله عاود نديرو لديك اللفت. هاهي ماما شنو اخر حاجه؟ باقي ماشي اخر حاجه، باقي جوج حاجات مازالين. دابا غادي دير السكر. ان شاء الله غنزيدو 2 معالق ديال السكر كلاصي. انا راه ما عنديش، انا عملت سنيده وغادي نستعمل هاد نكمل الدواء ديالي ان شاء الله بحول الله. انا مرت واحد المرضى كبيره. 2 معالق كبار ديال السكر معبورين وما غير خوي. يا عبراهم كامل. نزيدو 2 معالق كبارين وغادي نخلطوهم مزيان. هذاك السكر هو اللي غادي يطلق لنا مع الماء اللي في البصله والثومه وهذا واللفت، هو اللي غادي يطلق لنا ديك الماء ديك السيروم. من الاحسن كما قلت لكم ماما سكر كلاصي، ولكن اللي ما عندوش يمكن يستعمل هذا. من بعد كنخلطو مزيان، عاود كنزيد معاه حبه رشاد. هنا معلقه ديال حبه رشاد. ها هي معلقه صغيره. هي ومن بعد كنخلطو كلشي. بعد غتصيبوه هو. دابا ماما السيرو ديالنا راه هو تخلط. المكونات كلهم كاملين مزيان. دابا شنو غادي دير من بعد؟ دابا ان شاء الله بحول الله غادي نغطيه باش نحكمو في الغطاء وندير له شي دقه كحله ونحشيه في شي بلاصه مظلمه ونخليه 5 ايام. اييه من بعد 5 ايام غادي تجبدوه ان شاء الله. غديروا اما دريره الحياتي اما شي صفايه رقيقه وغادي تصفيوه مزيان وتعصروه مزيان مزيان مزيان. وهذاك السيرو اللي غادي تعصروه اللي غادي يهبط منه هو اللي غادي يتشرب ان شاء الله. غادي تشربوا معلقه في الصباح
ومعلقه على الريق، ومعلقه عاوتاني في الليل ملي تجيو تنعسوا ان شاء الله بحول الله، وتشوف شنو غادي يخرج من ديك الصداع. حتى داك السيرو اللي غادي يخرج لكم ان شاء الله من هاد المكونات ديروا حتى هو في نفس القرعه، يعني غتحيدوا داك التخت وعاود يبداو في القرعه ديالو وديروه في قرعه وتكون مغطيه، يا قرعه السيرو تكون عندكم ديجا خاويه يا غتكون قرعه غادي تغلفوها باش تبقى ديما خص ضروري يكون مظلامه بلا مظلامه ما يدخلوش الاشعه ديال الضوء. هذا هو ماما. الوصفه ديالنا زوينه بزاف. هي دابا انايا قطعت هذا الشيء تبارك الله بحال من اخري تحلو. وصفه مهمه وطبيعيه وكيعطيو طبيعيه باش تهربوا شويه من الدوايا من الانتيبيوتيك، راه كيهلكنا كما الصراحه كيهلكنا الانتيبيوتيك كيهلك. زوينه بزاف للسعله. داك السعال الجاف اللي كيكون عندنا في البدايه كنبقاو نسعلو حتى كيتجرح الحلق وما كيخرج حتى شي حاجه. ان شاء الله باذن الله هذه غادي تخرج لكم كاع داك البلغم اللي غيكون عندكم كيخرج العجب الخبز كله ان شاء الله، وبالشفاء والعافيه ان شاء الله لاي واحد مريض. ولا مرضكم دابا درنا الاحتياط لا قدر الله شي واحد مرض بالنزله بحال اللي مرضنا حتى حنايا، والله الا حنا في قلب الدار ومرضنا زعما داكشي دار الفيروس كيدور في الهواء. ممكن انا نجيبو من الزنقه ولا شي حاجه لدرجه انه ماما ملي كانت مريضه راه ما كانتش كتجلس حدايا وهكاك والله العظيم ما كنخرجش من البيت ديالي يعني هي بجهه وانا بجهه وهكاك تعاديت. لانه الفيروس ملي كيدخل للدار راه كيدخل وهاد النزله سبحان الله العظيم كتهلك الجسد ديالنا كطيح. كيكون الميكروب كيدور حتى في الهواء مع الهواء مع التنفس ديالنا مع وصراحه ما كاينش ما احسن من الطبيعه والحاجات الطبيعيين. وهكا جدودنا كانوا كيتعالجوا. الناس كيكونوا ساكنين بعاد على طبيب وبعاد على الصيدليات صح بعدا يديروا داك الدواء الاول كيدوروا في الركاني وكيديروا الدويات الحاجات اللي عندهم في الدار وكيداواو بها وربي كيعاونهم كيجيب لهم الشفاء. سبحان الله وتعالى لا اله الا الله محمد رسول الله. يا بنتي شنو باغي تقول للمتابعين ديالك؟ غادي نقول لهم الله يشافيكم. وحنا درنا هذه الوصفه علاش لهذا الوقت هذا، لان حنا عارفين هذا الوقت الاكثريه الناس اللي كتجيهم ديك النزله الا كانت واحده راه كيشاركها مع طند الناس فين ما مشى. والله يشافي الجميع ولا يخطيكم. وما تنساوناش كما كترغبكم حليمه حتى انا كنرغبكم. ما تنساوناش من اللايكات اللايك اللي عجبو الفيديو يدير له اللايك، واللي باقي ما اشترك في القناه كنتمناه يشترك في القناه. الله يرضي عليكم. استغفر الله العظيم. شكرا بزاف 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 لكم التعاليق المحفزه اللي كتخليو لنا وكتجاوبوا معنا الا طلبنا منكم شي حاجه كنلقاوكم كاينين وموجودين. كنتمنىكم تستمروا دائما باش حنا نستمروا في العطاء ديالنا وتستافدوا منا ايضا. علاش لا حنا كنستافدوا نتوما كتستافدوا. وحنايا فرحانين بالعائله ديالنا في انحاء العالم باسره. كل شيء كيبغينا، كل شيء كيعيط لنا، كل شيء كيكتب لنا، كل شيء الله يخطيكم. وشكرا بزاف ليكم. وشكرا لبنياتي بزاف اللي كيشكروني. كنبوسكم كنعنقكم بزاف. انا حسبوني راني عنقتكم وبستكم من قلبي كيفرفر عليكم. هذا ما كان هادشي اللي غنقول لكم. واخر حاجه غادي نقول قبل ما نختم الفيديو ديال اليوم، راه الناس اللي كيديروا اليوتيوب بحالنا هما اللي غادي يفهموا الهضره ديالي 100%. قسما بالله لا مجال المقارنه مع قنوات وحده اخرين. راه لا مجال. راه حنايا كنديروا واحد المجهود، يمكن داك المجهود اللي كنديروه والله بالعظيم المقابل ديالو يعتبر لا شيء. لانه راه ما كاينش واحد مقابل كبير. يتحبكم اليوتيوب فيه الفلوس كطيح بالشتا. راه حنا كنديرو وتبلينا تبلينا بالتعاليق ديالكم ولفنا. كنا كنسمعوا الناس قبل كيقولوا تولفنا بالمتابعين ديالنا. انا ما كنتش كنتيق ولكن تجربتها والله العظيم لا ولفنا بهم. فينا ولا ما فيناش كنديروا الفيديو طبعا باغيين نستافدوا، ولكن والله العظيم ما كايناش شي افاده اكثر من التعاليق ديالكم اللي كنشوفوا. وكنستافدوا من واحد الاستفاده الكبيره هي حنا كنديروا الخير مع سيدي ربي ونعطيو شي حاجه اللي غداوي الناس. هذا ما كان. هذا هي الاستفاده بعد اول درجه بعدا هي ديالها. شكرا اللي كنسمعوا. الله يرحم والديكم، الله يكثر خيركم. ما تنساوناش. وحنا راه نتوما دائما في البال، دائما نتوما في الاعماق. هذا ما كان. نقول لكم شكرا لكم، شكرا للمتابعه ديالكم ومع السلامه. باي باي.